مباشر يا جماعه كده مع بعض. والنطاط احنا يعني اليومين الفيديوهات اللي فاتت ماسكين النطاط، وهتلاقوا قبل الفيديوهات اللي فاتت آه، برغوت وحصص بطاطا حلوه جدا واحجام حلوه جدا ومرمار. الايام دي مستهدفين الشراغيش والفليكس. النهارده تقريبا يعني الميه مش بتاعه شراغيش، الميه خفيفه. الشراغيش عايزه ميه شغاله. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. ده ايه بقى؟ ده وقار مش عايز يقوم يا جماعه، مش عايز يقوم من على وش الميه. بسم الله ما شاء الله على المباشر اهو، على المباشر. بسم الله ما شاء الله، واخد وش البوصه كله. دول جوز يا جماعه. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. ده جوز عضاد وفي الليجس على النطاط على المباشر يا جماعه. اوريهم لكم. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. عضادايه داخله يعني اربع ربع كيلو. بسم الله ما شاء الله. وفي الليجسيه معاها بالجوزه رجاله اهو على المباشر. خليكم معايا واللي جاي هيكون احسن، وزي ما اتعودنا هنشوف الحصيله اخر الفيديو ان شاء الله. دي عضادايه يا جماعه وحجمها معقول جدا. دي في الليجسيه. خليكم معايا. رمي على المباشر بالنطاط يا جماعه. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. في الليجس يا جماعه، في الليجس. بسم الله ما شاء الله. ده في الليجس يا جماعه، داخل على النطاط زي ما قلنا على المباشر. رمي على المباشر. وخليكم معانا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. في الليجس اهو، في الليجس يا جماعه اهو. هات هنا يا يحيى، قرب يا يحيى السمكه عشان الناس تشوفها. بسم الله ما شاء الله. انا اتسحبت يا جماعه. ايه اللقطه دي بقى؟ انا اتسحبت والله. اللبلوب اتشد مني. في الليجس اهو يا جماعه برضه برد عليه اهو يا جماعه. في الليجس زي ما انا قلت لكم، يعني الميه دي ممكن تاخد منها في الليجس دلوقتي، لان ممكن يقطع في اي وقت يعني. احجامه حلوه مش وحشه. خليكم معايا. هنرمي رمي على المباشر يا جماعه. وزي ما قلنا النطاط طبعا، والجوز اللي هو البرح اللي هو ولا واسع ولا ضيق. وان شاء الله الفيديو ينول اعجابكم. وزي ما اتفقنا ان شاء الله اي استفسار اي حاجه عن اي حاجه في التعليقات احنا مع بعض. بشكر كل الناس اللي اشتركت في القناه جديد. القناه ان شاء الله نقدم لكم محتوى يليق بيكم يعني ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ده في الليجس يا جماعه، في الليجس. في الليجس يعني لو هترجعوا للفيديو اللي فات هتلاقوني قلت لكم ان الفليجس، وعرضت الحصيله اخر الفيديو زي ما احنا متعودين. قلت لكم ان الفليجس كان وحايد. النهارده بسم الله ما شاء الله، النهارده الفليجس موجود بوفره يعني. والشراغيش مختفيه. وعلى النطاط على السلاح الستة تحت شعر 25 فوق 30. خليكم معايا على المباشر. وزي ما قلنا في الفيديوهات اللي قبل كده يا جماعه، ان بمجرد ان انا بعرف ان الميه فيها قاروص، بعلق النطاطايه. بعمل ايه؟ لو رجعنا للفيديو اللي فات هتلاقيني بقول لكم ان في 3 طرق زي ما الناس طلبت مني. الطرق بتاعه تطعيم النطاط. في قاروص في الميه، رمي على المباشر. ربنا يكرمنا كده ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. في الليجس يا جماعه مالي الميه. بسم الله ما شاء الله اهو يا جماعه زي ما احنا شايفين. ومدكك له الطعمايه. وهقول لكم كلمة السر ايه دلوقتي. خليكم معايا. وكلمة السر ايه بقى يا جماعة؟ اللي احنا قلناه في الفيديو بتاع
الثلاث طرق بتوع تطعيم النطاط. ايه هما؟ ان ال ال الشوكة اللي بين عينين النطاط، بيجي وقت للسمكة بتبص تلاقي واحد جنب منك، انت كسرت الشوكة ونزلت، الشوكة اللي بين عينين النطاطاية بتاخد سمك، وهو بيرمي بنفس النطاط بنفس العدة في نفس المكان، ما بياخدش سمك بسبب الشوكة دي. كلمة السر النهاردة، الشوكة اللي انا كسرتها بين العينين بتاعت النطاطاية، تقريبا الوقت ده السمك بيبقى خايف من الطعمية، هو بيجي له وقت وبيخاف، في وقت ما بيبقى جعان جدا وبيخش بقى شوكة غير شوكة، ما فيش الكلام ده. رب نصور لكم حاجة حلوة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ده دنيس يا جماعة. ضربة الدنيس ضربة الدنيس ممتعة يعني. اهو مدكك له النطاطاية وكسر له الشوكة اللي بين العينين. كان الناس اللي معايا بيحطوا النطاطاية زي ما هي من غير ما يكسروا الشوكة، ما بياخدوش سمك. بدأوا يكسروا الشوكة اللي انا قلت لكم عليها في الفيديو اللي فات، هي كلمة السر النهاردة يا جماعة. خليكم معانا. نرموا رمي على المباشر يا جماعة كده مع بعض وندردشوا مع بعض. زي ما بيقولوا ان في تريكات في الصيد، يعني بيصادف الناس اللي بتصطاد اكيد صادفها الكلام اللي انا بقوله ده، آه، ان في مجموعة طالعة مع بعض، نفس العدة نفس المكان، نفس الطعم، نفس القرار، وتبص تلاقي واحد بياخد وثلاثة أربعة ما بياخدوش، وده حصل معايا بالفعل يعني، وأكيد حصل مع ناس كتير. فبيبقى في، لازم بيبقى في تركاية في الصيد، فلازم نشغل دماغنا ازاي نوقع السمكة. ممكن التركاية دي يبقى القرار، انت مقصر القرار والقرار عالي، انت معلي القرار والقرار واطي، فالحاجات دي لازم ناخد بالنا منها قوي عشان تعرف توقع السمك بسهولة يعني. انت بنظرتك بتعاير القرار نظامه ايه وبتحاول تجرب مرة واتنين وتلاتة لغاية ما تظبط وبتاخد سمك. فلازم التركات دي لازم ناخدوا بالنا منها. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. دنيس يا جماعة، وزي ما قلت لكم التركاية الشوكة بتاعت النطاطاية النهاردة. دنيس اهو يا جماعة على المباشر. خليكم معايا، خير ان شاء الله. اللهم لك الحمد والشكر. دي كانت حصيلة الصيد النهاردة يا جماعة. زي ما احنا شايفين طبعا الفليجس كان موجود بوفرة، دي العضادية اللي احنا شفناها في الفيديو. نصيحة لأي حد عايز ينزل يصطاد اليومين دول، احنا في شهر 12 2022. اكسر الشوكة اللي فوق دماغ النطاطاية هتاخد سمك. انزل بنطاط هتلاقي فيه فليجس كتير، فيه شراريش حلوة كانت. غلطات وحايد يعني، الحلبيش ملازمانة على طول. اكسر الشوكة اللي بين عينين النطاطاية اللي هي فوق دماغ النطاطاية على طول هتاخد سمك، لأن اللي معايا كانوا بينزلوا بالنطاطاية بالشوكة بتاعتها سليمة زي ما هي، ما كانش حد بياخد حاجة. قال لما كسرت الشوكة بدأ السمك يخش، وبدأنا كلنا نكسر الشوكة اللي فوق دماغ النطاطاية اللي بقول لكم عليها. خدنا سمك حلو الحمد لله. اللي جاي إن شاء الله هيكون بدعمكم أفضل وأحسن إن شاء الله. استنوني في الفيديو اللي جاي على خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.